نعيش في أمريكا عندي 20 سنة. عندي أختي مريضة مهددة بال dialyse، باش تعمل dialyse في كلاويها. جيت لسي كمال وهزيت لها طرف ماء باريس شربته. بعد ب3 شهور كلمتني، مشات عملت تحليل باش تزيد تشوف كلاويها، تلقى روحها برات 100%. شطر الدواء الكل، الدواء الكل، شطر الكل نحاوهولها وخلوها تعمل contrôle مرة في العام. أما كلاويها 100%، شيء ما عاد عندها بالماء متاع سي كمال. اللهم صلي على النبي، كلام ربي هو يقرا فيه، واللي احنا ريناه الكل قرآن. راهو اللي يعمل فيه الكل بكلام ربي والقرآن، ما فما حتى شيء اللي ما ذكرش فيه ربي ولا ما قالش سورة مخالفة القرآن. كله قرآن وكلام ربي.